Hello، اش اخباركم؟ انها غيبه وغيبه ماشي طويله، ça va شويه. اش خصها تعاودوا؟ كي دايرين مع الصهودات؟ كي دايرين مع الاجواء؟ كي دايرين مع الاجواء الصيفيه؟ كي دايرين مع الجمال؟ ايوا المهم، صراحة اليوم خرجت انا ماما ندير واحد الدورة خفيفة ظريفه، تقداو. حنا ما يمكنش، العيالات تنموت على التقديو وال shopping. صافي، من بعد صراحة ما عرفتش شنو غندير. ما كاينش شي مرة كنجي والا كنتلفوا في المدينه، عرفتي؟ وكل مرة كنكتشفوا شي بلاصة جديده، شي حاجة جديدة ما كتشبهش البلاصة الاخرى. كاين الصراحه، كاين اليوم جاني كاين الصهد وما كاين الصهد، واخا هكاك الجو محتمل، ماشي ديك الحراره، ça va. سك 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 سك. It's nice. وهذه كانت الصدمة، واو، ما فهمت والو، ما عرفتش شنو كيديروا هنايا، ولكن واقيلا تيديروا اعاده تاهيل. ناري، ريبوا كلشي. ناري، اش هادشي؟ عرفتي تخلعت، صحابني صافي حيدوا كلشي، وغير هاد الجهة الثانية هي اللي كيقادوا فيها من هنايا. بحال دابا قسموا، واش غيصايبوا جهة بجهة ولا ما عرفتش. دابا هذيك الجهة الاخرى اللي من جهة ال commissariat هي كلها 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 تيعاودوا فيها. انت هادشي راه جميل.